السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وبصحة على طول. اليوم رح نعمل معكم الكوردون بلو. رح أعملها معكم على طريقتي، وطريقة إن شاء الله تكون كتير سهلة عليكم وبنفس الوقت كتير طيبة وأطيب من المطاعم بكتير. أول شي أنا عندي هون تقريبا كيليين من صدور الدجاج. ما بيفرق أي نوع من أنواع الدجاج لأنه بالنهاية نحن حنفرمه ناعم. انا فرمته على ماكينة اللحمة بهي الطريقة. فيكن تجيبوا صدورة الدجاج وتشرحوها تقريبا سنتي وتدقوها، حتطلع نفس النتيجة، بس انا لقيتها بهي الطريقة اسهل بكتير. مثل ما قلت لكم الدجاج طبعا انا اول شي غسلته كتير منيح. في ناس بتقول انه غلط غسل الدجاج، بس انا بصراحة ما فيني ما اغسله. اول شي نقعته بمي باردة وحطيت معه مكعبات من الثلج، وحطيت له خليط النقع اللي هو طحين ومعلقة زنجبيل وخل وليمون وملح، وتركتهم تقريبا نص ساعة. بعدين غسلتهم كتير منيح وفرمتهم على الفرامة. خلينا هلا نحكي عن البهارات يلي موجوده معنا. عندي هون ربع كاسه من البقسماط، رح احطه مع الدجاج. لما بدي اخلطه اول شي حيعطي قرشه كتير طيبه للدجاج، وثاني شي حيمتص اي سوائل موجوده بالدجاج المفروم. وعندي هون ربع معلقه صغيره من الفلفل الابيض، وعندي هون معلقه وربع، طبعا صغار معلقه الشاي، معلقة وربع من بهارات الدجاج. طبعا البهارات بتزيدوا بتقللوا على حسب رغبتكم. وعندي هون معلقة من الملح، كمان الملح على حسب الرغبة. وعندي هون معلقة من بودرة الثوم. هاي هي البهارات اللي رح نحطها بقلب الدجاج. خلينا نحطهم ونخلطهم. هلا اصدقائي بعد ما خلطت الدجاج كتير منيح، هلا شو بدي احط بقلبه؟ عندي هون الرومي المدخن، وعندي هون شرايح الجبن يلي بنستخدمه بالبرجر، وعندي هون فطر مقطع شرايح، وعندي هون جبنة الموزاريلا. هاي اللي رح نحطها بقلب الرول يلي رح نعمله كوردون بلو. خليكم معي لنشوف كيف حنلف الكوردون بلو.
بعد ما خلصت عندي كل الكمية. طبعا الحجم حسب ما انتو بتحبوا، نحن بنحبها شوي سميكة، فانا عملتهم بهذا الحجم. انتو فيكم تتحكموا بالحجم يلي انتو بدكم اياه. هلا اصدقائي انا عملت خليط التغطية اللي هو طحين وكاسة من البقسماط، وحطيت ملح وبهارات الدجاج. بحاول اني ما احط اي بهار لونه غامق، لانه عندي البقسماط، هذا البقسماط بني، فممكن يعطيني شوي لون غامق لما بقلي الكوردون بلو. رح خلطهم كتير منيح. هلا بدي اخذ قطعة الكوردون بلو وغطها منيح بالدجاج بهي الطريقة. وبنفضها. اذا بتحبوا التغطية تكون شوي سميكة فيكم تعملوا خليط البيض وبعدين تحطوها بالبيض وبعدين ترجعوا مرة تانية تغطوها بالطحين، بتعطيكم طبقة اسمك، بس احنا هيك بنحبها. هلا هيك بكفي. رح كمل كل الكمية وبعدين نشوف شو رح نعمل بالمرحلة يلي بعدها. اصدقائي هلا بعد ما خلصت قطع الدجاج، عندي هون تشكيلة من الخضرة، عندي الكوسة وعندي البطاطا وعندي الجزر وعندي البروكلي، قطعتهم بهي الطريقة، وهي الأداة يلي بستخدمها لحتى يطلعوا معي بهذا الشكل. هلا بطنجرة على الغاز حطيت مي عم تغلي، حطيت فيها معلقتين كبار سكر وربع ملعقة صغيرة من الملح. بدي اسلق الخضرة سلق عادي، يعني تقريبا 3/4 استوى، ما بدي اياهم ينهروا بالسلق، لا. هلا اصدقائي بهي الطنجرة حطيت ميكس من خليط البشاميل وكريمة الطبخ مع بعض، رح يعطوني نكهة كتير طيبة وصوص كتير طيب. رح احطهم على نار هادية وضل عم حركهم، بس سخنوا عندي رح اضيف معهم فطر مقطع شرايح وحبات الذرة. خلينا نشوف كيف رح يطلعوا معي بالنهاية. هلا اصدقائي على العين الثانية على الغاز حطيت نص اصبع من الزبدة، رح خليها لحتى تذوب، وبعدين الخضرة يلي سلقتها رح اقلبهم مع الزبدة وحط لهم رشة من الملح ورشة بس من الفلفل الابيض، وبكونوا صاروا جاهزين للتقديم. هلا هون اصدقائي الزيت عندي صار حامي. هلا رح بلش اقلي الكوردون بلو، وما بكتر بقلب القلاية مشان ما يبرد عندي الزيت ويشربوا، يعني قطعة الدجاج تشرب عندي زيت. حنزل بس قطعتين. اصدقائي وهيك اكلتي صارت جاهزة. شوفوا لي هاللون ما احلاه، شوفوا لون الخضرة مثل ما قلت لكم، ضل لون الخضرة الحلو الصافي. بتمنى منكم انكم تجربوها بهي الطريقة، واذا حبيتوا الفيديو لا تنسوني من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل ليوصلكم كل جديد.